اللي بيحصل النهارده في هرمز قلته لك من 10 اسابيع، والجزء اللي جاي اخطر. جاهز تسمع؟ الحقيقه ان اعلان ان في مفاوضات بين امريكا وايران ده كان غريب جدا بالنسبه لي، لان ايه اللي يخلي امريكا وهي ضاربه ايران بكل قوه وقاتله قيادتها تلجا للمفاوضات من غير ما تحقق اهم اهداف؟ مش النووي وقدره ايران البالستيه بس، ده مضيق هرمز كمان. مضيق هرمز كان أهم سبب لأمريكا، لأنها عاوزة تحجم من قدرة الصين التجارية. خد بالك إن منافسة أي دولة للصين في التجارة هي منافسة فاشلة، لأن حجم البضائع الصينية كبير جدا فوق قدرة أي دولة إنها تنافسها. ده غير إن الصين بتاخد البترول ومنتجاته بسعر رخيص جدا، وكانت بتاخد ده من فنزويلا قبل ما تروح في الوباء، وبتاخدها من إيران بسعر رخيص. ده غير إن الصين بتدين موانئ كتيرة جدا في العالم بشركاتها، فكان لازم أمريكا تضرب الصين في مصدر البترول الرخيص ده. ضربتها بالسيطرة على بترول فنزويلا، وبتضربها دلوقتي في هرمز. طبعا ممكن تسألني هنا سؤال مهم جدا وتقولي ما كل ده معروف، لكن إيران فرضت على أمريكا المفاوضات علشان صمدت قدامها. أقول لك وجهة نظر ممتازة جدا ومنطقية، لكن على أرض الواقع، لأن أصلا أي صمود بنتكلم عليه وإيران مش عارفة تدافع عن مصانعها وقواعدها العسكرية اللي بتتضرب. إيران عندها منصات صواريخ بتستخبى تحت الأرض، ومسيرات بحرية ممكن تلغمها وتضرب بيها السفن الأمريكية، لكن كل ده مش هيأثر على الحرب. وإلا كانت عرفت تحمي سفنها الحربية وموانئها اللي بتتضرب ليل ونهار زي ميناء بندر عباس. في سبب مختلف وخطير جدا. إيران كانت عاوزة تستخدم المسيرات الملغمة المائية والألغام اللي زرعتها في الخليج والصواريخ إنها تعطل الحركة في مضيق هرمز وتأثر على البترول في العالم كله، زي ما أعلن المجلس الدولي للمطارات في أوروبا إن الطيارات مش هتلاقي وقود خلال 3 أسابيع. وتظهر إيران قدام العالم إنها عملت كده علشان أمريكا بتضربها، فتقلب حلفاء أمريكا عليها زي ما حصل. أمريكا لما وافقت على المفاوضات كانت بتحقق هدفين: أولاً إن إيران توافق على الشروط الأمريكية وتبقى أمريكا كسبت الحرب بأقل الخسائر. تاني هدف إنها تكسب وقت وتجهز قواتها البحرية للمرحلة التانية للحرب، اللي هو الحصار البحري اللي قلت لك عليه في فيديو من 10 أسابيع قبل الحرب أصلاً بشهر. المفاوضات تخلي أمريكا تكسب وقت للتحالف الدولي علشان يأمن الملاحة في هرمز اللي بيشارك فيه بريطانيا وفرنسا و40 دولة تانية، ويجهزوا نفسهم بس مش للحصار. هم هيجهزوا نفسهم علشان يشيلوا الألغام ويأمنوا السفن التجارية من ضربات إيران. وده بقى أخطر جزء، لأن أمريكا هتخلي دول العالم وحلفائها يحولوا ضغطهم من عليها يبقى ضغط على إيران، والإيرانيين هم اللي ادوا المفتاح ده لأمريكا نتيجة تصريحاتهم. إيران قالت قدام باكستان الوسيط إنها محتاجة وقت علشان تشيل الألغام، لأن في مشاكل تقنية بتواجهها. ولبست إيران الفخ بمنتهى السذاجة، وظهرت إنها غير مسؤولة ومش عارفة تحل الكارثة اللي عملتها لما زرعت الألغام. اللي أمريكا عملته إنها وزعت الضغط والخسارة ولبست دول العالم كلها نتيجة الحرب، وإيران هي كمان لبست المنطقة نفخ كدابة ومن غير نتائج. أمريكا كده أو كده مش متأثرة أصلا من قفل أو فتح المضيق، بالعكس، وهي عارفة إن الضربات دي هتخلي إيد إيران اللي هم الحوثيين يقفلوا باب المندب، وهو ده اللي أمريكا عاوزاه علشان تضغط أكتر على دول العالم والمنطقة وتخليهم يشاركوا ضد إيران. الحقيقة بقى إننا لابسين نتائج حرب بين دولتين عندهم مطامع في المنطقة، وواخدين المنطقة كلها رهن لأفعالهم، وفي الآخر كله بيتخانق وانت الجايزة. شايف ان ايران ممكن تطلع من الفخ ده، ولا اللعبة كده تكون انتهت؟ اكتب لي رأيك في الكومنت، لان اللي جاي اخطر بكتير. مش قلت لك تتابعني علشان اقول لك اللي بيحصل حواليك ببساطة؟